نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحه جيده. اليوم ان شاء الله غادي نفصلوا مع بعض مونطو دو باز للمبتدئين بطريقه جد مبسطه وسهله جدا. ان شاء الله اليوم غادي نخدموا مونطو، غادي نخدموا بهذا الفرد باش يبان لكم. بالنسبه للعبارات ركزوا معايا. بالنسبه للعبارات عندنا الكتاب، اول حاجه غادي ناخذوها هي الكتاب. الكتاب عندنا فيهم 40 سنتيم اللي هي 20 راسل تزويق من هنا نشوفوا لاطاي شحال عندنا في لاطاي من العنق الى الحزام 44 قلنا على الطاي تور دو طاي باش نخرجوا التركيز. كنطلع لا هوتور كوتي لا هوتور كوتي نشوفوا هنايا هنا كاين الفرق باش ندير الصدر ديالي. في البنت التركيز كنهبطو من العنق لهنا ندير التركيز مثلا 25 في العصري العكس. لاطاي كنطلع بلا هوتور كوتي اللي خديناها من لاطاي لهنا للكتاف. عندنا في هوتور كوتي 16 سنتيم. هذه الطريقه المبسطه الصراحه اللي ندير نخدمو مع نخدمو بها. وغنسطر على الصدر. الصدر ديالي عندي تور دو بواترين كنقسمو على 4 غندير 3. عندنا 31 سنتيم. السلام عليكم. هذا الخلف. صافي هنا درنا الصدر فيه 31 سنتيم. كناخدو دورة الصدر كنقسموها على 4 كنزيدو 3. هنا غادي نزيد الساعه لاطاي غنحسب 31 سنتيم وغادي ندير. بالنسبه لهاد يعني باش نساندريو غنساندريو بلا بان. صافي غنزيد 20 سنتيم باش نخدم الباسطان. بالنسبه للباسطان عندي تو كتقسم على 4 زائد 3 عندنا 31 صافي. راه نرسم هنا هو النقطة ونشوفو شو الخط تقريبا بحال بحال بنص سنتيم وغنعملها في نص طابق. هنا هما هادشي كملنا. غادي نجيو هنايا للتركيز. غنبداو بالعنق. العنق خدينا لونكولور هنا الدورة ديال العنق كنقسموها على 6 زائد 1 غتعطيني 6.8. هي باش تندخل تنزل 2 سنتيمات ونصاوبها بالبيروكي. ها هي كنزل هنا ب4 ديال السنتيمات. 4 ما غاديش ننزل ب5 حيت ماشي اجوستي الفلو، غنزلو غير ب4. الا بغينا نزير بزاف كنزلو ب5 ديال لي سنتيم وكنسطر. كما قلت لكم قبيله الكتاف ها كي ولينا كنديرو الكتاف 12 سنتيم. ها كيقول عندي غنسطرو. ها فين عندي ها هنا لا كاريو. هاد البلاصه اللي خدينا من هنا كناخد هاد لابارتي من لابواترين العنق غنقسمها على 2. هاد لابارتي قسموها
على جوج باش نحسب لا كارير. لا كارير دوفون عندي 37 سنتيم كنقسمها على جوج كتعطيني 18.5. هاي روها نكتب عليها كارير دوفون دو بلوتو. هذا لو دو كارير دو اللي فيها 20 سنتيم. لا لو دوفون اللي عندي فيها 18. هنا 20 سنتيم لا كارير ديال لو دو. صافي وغادي نسطر هنا بالمسطره بالمسطره كنجيب السطوري كنحطوه مع هاد الخط اللي درت من هنا. شوف الخط صافي ونسطر. شتي كيفاش يجيني يجيني كامل. صافي باش نصاوبو لي بانس نصاوب لا بانس كناخد هاد الخط ديال الطاي كنقسمها على جوج. كندير خط حتى البلاصه باش نحسن نشوف الحد ديال البانس. كنجيو كاين شي غيدار في الامام لا هوتور بوارتين. هذا هو القياس. هذا اللور غنحسب مزيان. ما عندهاش بزاف غندير 10 ديال السنتيمات ولا اكثر. 20 عندي 13. غناخد سنتيم من هنا وسنتيم من هنا. ما كبيره وما غنقصهاش بزاف. صافي الا بغات البانس كيجيو دي فوق مزيدين بغات تعطي عليهم في الخياطه. غادي نطر غادي ناخد سنتيم هنا حيت ما غيكونش في طوية الطول. المونطو كتجي الخياطة حتى في ميشو حتى في الامام. سنتيم صافي ونص سنتيم من لاكارير. واحد التنصايص علاش ما تيكونش مسدود. الظهر فيه الخياطة معليش نديروه اوبلي. كنجيب هاد السنتيم عندي بحال كيف بانس عاوتاني في الظهر. ونجيب هادي هادي وهادي هادي نجيبوها مع نو يعني pour une finition نقسم ليها صافي ناخد الطول من هنا. عندنا في الطول 127 127 سنتيم. غادي فيه 30. صافي هنا هو كملناه. بالنسبه لتحت غنزيد 4 سنتيم ديال التكفيفه زدت 6 سنتيم ديال لي فازيت. كنجيبها خط واحد مع لا لين باسون صافي ونزيدو لي سنتيم دو كوتور ونقطعو الباترون. من الامام درنا نفس الخدمه واقفين لا طاي هنايا لونبوليو
غنزل ب4 سنتيم، غنسطر خط الكتاف ديالي، غنجيب 12 سنتيم في الكتاف. باش كنحددو هنا كنقسم هاد المسافه من العنق الى الصدر على جوج باش تخرج ليا لا كارور. لا كارور دوفون دابا خدامين في الامام، عندي في لا كارور دوفون كنقسموها على جوج، عندي 18 فاصلة 5، 18 فاصلة 5 كنسطرها بالمسطره كناخد النقطه ديال الكتف مع لا كارور، كنجيب البيستولي ديالي وكنقادو مع هاد النقطه صافي ونسطر. هاهو الامام ديالي وجد. بالنسبه لاطاي هنا في الموديل تنوري لكم عندنا اون بوتيت ديكوب، هاد لابارتي غتقطع بالمقص باش كنجيبو اون بوتيت بانس لا بواترين. دونك هنا كناخد لاطاي ديالي نقسمها على جوج. هنا عندنا ان مونطو فلو يعني عريض شويه، غادي نصاوبها نقسمها على جوج صوب لابانس. باش غنحدد لابانس ديالي غنجي من هاد البلاصه ديال لونكولور غندير لا اوتور بواترين، ندير فيها 26 سنتيم. كما جاتني 26 تما فين غنحبس لابانس. هنا غنحبس لابانس ديالي. هنا غادي ندخل سنتيم، غندير فيها إبغي 2 سنتيمتر من لابانس، سنتيم غادي نلاقي لابانس ديالي. هنا غتكون عندي ديكو غتقطع لنا بالمقص ونعاودو نسخوه ونخرجوه ونرجعو للفيديو. دونك هنايا بدلنا الموديل، متبقاش هاد ديكوب لنا، هنا لا ديكوب ايفيتي. غادي نخدمو الباسان ديالنا نورمال، غادي ننزلو ب20 سنتيم باش تو باسان عندنا في الباسان 31.5. غادي نحسبوها صافي ونشوفو الطول وغادي نديرو لي بازي ديالنا. هنا غنسطروها غير بالمسطره، متبعناش بومباج كتير. غنخدمو هاد لابان غنزلوها حتى لتحت، غنزيدو شحال عندنا هنايا، عندي 15 سنتيم وغادي ننزل بين 15 سنتيم كيكونوا ايكال. قد هاد لابارتي من لاطاي للبواتري لابانس اللي غادي ننزلو بها في الاسفل صافي. كنخلي 1 سنتيم 1 سنتيم وغادي نقاد لابانس ديالي على هاد الشكل. هنا غادي نديرو اون بوتيت بوش. بالنسبه لابوش شحال كننزلو باش نقادو لابوش؟ كنزل غنزل من لاطاي ب10 سنتيم وغادي نسطر. هنا لابوش عندنا فيها 15 سنتيم، 15. هنا جاتني مع لابان يعني هاد البوتيت ديكو، هذا هو الموديل. يعني هنا غادي تشق وغتخيط لابانس وغادي نصاوبوها وهي تيكون بوش باس بوالي.
هذه لابوش ديما فيها 15 سنتيم حتى 17 سنتيم. هذه 15 سنتيم تتجي مزيانه، وكننزلوا من لاطاي ب 8 ديال السنتيمات. تدخل صافي. بالنسبه لذاك البوش ندير فيه شي 5 تقريبا 5 سنتيم. هنا باش بالك الباطون بوش باسكوال هذا غنخدمو. Et voilà, هذا هو الموديل. ندوزو دابا لا مونش دو باز اي لو كول. صافي هنايا ها واحد الدبو تتلبو ديالي. بالنسبه للمونتاج عندنا 2 سنتيمتر دو كوتور في لي كوتي، 1 سنتيم في الناق دي مونشور، سنتيم في ليبول وسنتيم في الكول، و 4 سنتيمتر ديال الوغلي. اوكي دونك 3 هادو على الباطون اكوتي غنرجعو ليه نطراسيو الامام. عندنا لا بارمونتور و الكروازور. دابا غادي نخليو 5 سنتيمتر ديال لا كروازور، 5 سنتيم غادي نحسبها. غنتقل لي دوفون الباترون دوفون، راه مزيودين فيه لي سنتيم كوتور، مزيود فيه كلشي. انا غنحسب 5 سنتيمتر وانا كنقيس من هنا، وانا كنجر الباترون عندي 5 سنتيم. منين درت 5 سنتيم حيت 1 سنتيم غادي يمشي غيلصق مع لا بارمونتور، غتبقى ليا 4 سنتيمتر اللي غادي ديرو فيها الصدايف. وانا غادي 5 وانا كنجر الباترون عندي 5 اي فوالا 5 سنتيمتر صافي. وكنجرها مع لونكولور ونسكر اي جو تراس على الباترون باش نقطعو المونطو ديالي. صراحه طريقه سهله باش نخدمو فيها مونطو صري، يعني هذا ما غنديرو فيه لا ديكو ولا حتى شي حاجه، غادي نخدمو سامبل مونطو دو باز سون ديكو. هنايا في الاسفل راه زدنا 4 سنتيم ديال الوغلي اللي كتحيد. وبالنسبه للمونتاج ان شاء الله حتى شي نهار ندير لكم فيديو فيه مونتاج دان مونطو. صافي فوالا نقطعوه ونرجعو صافي. دابا غادي نديرو لا بارمونتور اللي غتفيني لينا بلاصه ديال السطايف. ها هي 4 سنتيمتر وسنتيم خيط لينا مع لا بارمونتور حتى خدينا الثوب حطيت عليه الامام صافي. وغادي نطراسي غير هنا الخط ديال المونطو صافي. لا بارمونتور فيها 8 ديال السنتيمتر صافي. مونطو صافي كنحيدو الامام نحطوه اكوتي. بالنسبه لنا راه عندي 4 ديال 5 سنتيمتر. ها هي هنا فين غادي تكون الصدايف صافي. لا بارمونتور غنجيب فيها 8 غير 8 ديال 8 سنتيم تجينا مزيان. 8 من هاد 5 غادي نجيب 8 صافي. نبقى هاديه كتجينا هكا نخدموها بيستولي مع بيستولي باش كتجينا هكا بيان فيه.
المقاسات ديال السنتيم كنحسب 8 سنتيم ديال لا بارمونتور. صافي نتراسيها الى بانت لكم 8 ديال السنتيم. دابا غادي ندوزو لا مونش، غنديروها غير عادي جدا حتى نديرو لا مونش دو باز فيديو لاحق. غير هنا باش ننزل ب10 ما غاديش ننزل ب10، سي مونش يعني غنخدمها شويه من الفوق، غادي ندير 10 11 12 غننزل ب 12 سنتيم. هنا بالضبط غنبسط لكم لا مونش دو باز، غنزود 12 ما نزودش ب10 لا هوتور حتى نشرحو في الفيديو لاحق. صافي بالنسبه للطول عندها طول عندها 59 سنتيم. من هنا غنحسب 59 شوفوا نقول انا سنتيم غادي هاي. شكرا باش يبان هنايا، يبان لينا اكثر. هنا نزلنا ب 12، هنا عندي 59. غادي ندير في لوغري 4 سنتيمتر ديال لا مونش وغادي نسكر شويه ديال السكر. صافي بالنسبه لهنا غادي نحسب غادي نحسبو هنا شحال عندي. الا ما درت حتى شي حاجه غنحيدو لي 2 سنتيمتر لي 2 سنتيمتر ديال الكوتي الكوتور هاهما غادي نحيدوهم، ومن هنا غادي نحسب شحال عندي في لي مونشور ديالي. كنحسبوها على هذا الشكل، كنوقف السنتيم نحيد سنتيم الخياطه اللي فوق، عندي 32 سنتيم. 32 غادي نجيبها هنا صافي، وغادي نسكر راسكم ديالي. هنا غادي نقسمها على شمعة هادي على جوج ونقد وهادي عاوتاني على جوج ونقد ونفس المسافة اللي من هنا لهنا كنقسمها حتى هي على 2. هنا فين غادي يكون الفرق على لا مونش العادية. غادي نطلعو ب 2 سنتيمتر، درنا واحد ان بوتي بومباج، وهنا غادي ننزل بواحد ونص. واخيرا ناخدو البيستولي وغادي نسطر لا مونش ديال الموطو. ماشي مونش دو باز 100%، يعني حنا حاولنا اننا نقربوا الفكره ديال لا مونش دو باز. هنا غادي في تور دو برا عندي فيه 20 سنتيم، غادي نحسب 20 سنتيم. بالنسبه للبواني هنا فيه 27 مقسمه على جوج هي 13. غنديرو هنا 14 سنتيم صافي تجينا مزيان. غنجيوها فيها 14 سنتيم كنحسبوها هاد 59 اللي حسبتو. بالنسبه لهنا كنطويو شوف عاد غادي نجيب البيستولي هو باش غادي لا مونش بهذا الشكل باش كتجيني من هنايا بيان سخين. صافي غنزيد سنتيم في الخياطه وكنقطع هادي شويه قريبه لا مونش دو باز، ماشي 100%، غير باش نبسط للمبتدئين. هنايا غادي ناخذ هاد لاكاستي غادي نحطوها هكا هنا الطول ديالي على الطول ديالي غادي نختار مع اضافه سنتيمتر. علاش؟
غير باش هاد لابارتي هادي غيتزاد ليا فيها شويه باش ديال لوغلي باش يدخل غادي يدفينا بليل. حنا هنايا غير الثوب اللي معاوننا باش كنتحكموا فيه كيف ما بغينا. ها كيف ما كتلاحظوا انها تزاد واحد شويه ديال شويه ديال يعني واحد شويه ديال السنتيمات ديال الخيط. في غادي نزيد سنتيم لي كوتي، هنا غير 1 سنتيمتر ما فيها لا دوبلور ولا والو. فوالا هذا التبسيط لا مونش دو باز للمبتدئين. شوفوا غنفين هذا البارتي هنا اي فوالا. ها هي كملنا لا مونش ديال المونطو ديالي للمبتدئين.